السلام عليكم خاوتي. خاوتي، الناس اللي تبعت لي في ال privé وتقول لي يا ودي هادوك سبهم، وانا شوف، انا ما نركبش الموجه. انا المغاربة عمري ما نسبهم، انا ما نركبش الموجه، مستحيل نسبهم. ما شوف، انا قلتها لكم، انا لا علاقه بيا بالسياسه، انا خاطيني كاع السياسه، ما نركبش الموجه. خاوتي، الناس كاع زعما عندكم موضوع تسب المغاربه، تسب الشعب، انا ما نقدرش. انا عرفت المغاربة في الضيق، عرفت المغاربة في الضيق ووقفوا معايا في الضيق، كليت معاهم وشربت معاهم، دخلت دارهم وصلينا كيف كيف، وصلاة العيد كيف كيف، وصلاة التراويح كيف كيف، وناكلوا، كليت ملحهم وخدمنا طريق كيف كيف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخوان في فيديو جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في الفيديو الاخوان غنشاهدوا فيه مجموعة من الشباب الجزائريون. اجل الاخوان، اش داروا العسكر الجزائري؟ شبعوا فيهم تبهديل بالمزيان. علاش؟ دفاعا عن المغرب. علاش الاخوان دفاعا عن المغرب؟ وصدموا لك العسكر الجزائري، الطريقة كيفاش كيدافعوا فيها عن المغرب وعن المغاربة وعن القرارات اللي جالسة كدير الجزائر تجاه المغرب، منها زعما خلق الحدود، منها حبس الطيران، منها الفيزا، المهم داكشي كامل. صدموهم اخوان مزيان وبهدلوهم بالمزيان بالمزيان، بهدلوا ديك الحكومة الجزائرية الفاشلة اللي عندهم بطبيعة الحال. شاهدوا اخوان الجزائريين شنو قالوا على شنو قالوا وكيفاش دافعوا عن المغرب وكيفاش تبارك الله كيعظموا المغرب، لانهم جاو شافوا المغرب وعارفين المغرب كيفاش داير، باش يحاولوا يبينوا للجزائريين الاخرين بلي راه المغرب راه شي حاجة اللي top ديال ال top، راه ماشي داك التخربيق كيشوف في التلفازه. المهم اخوان، شاهدوا الفيديو كامل، ما تنساوش تعملوا واحد like، تشتركوا في القناه، تنشروا مع الاصدقاء ديالكم. تلقاو في الاخر الفيديو. كاع واش كاين في كيف كيف، ما نقدرش نسبهم يا خوتي. عرفت الرجال انايا، خاصة الريف وقلعة سراغنا وكاع واش كاين. علاه يا خوتي علاه؟ وجدة و 48 و 49 والكازاوية صعيب جدا نسبهم. سمحوا لي خوتي، انا ما نركبش الموجة parce que عرفت الرجال، وهذوك اللي نعرفهم تاني رجال، ما يقدروش يسبوا جزائريين. الله يعيشكم، جمعة مباركة، خلونا من العفايس. كنت تبعتوا لي في ال privé تقول لي كذا وكذا وكذا كذا، هذو المغاربة فيهم ما فيهم، فيهم ولا ما فيهمش، الله يسهل. انا عرفت رجال، ما نقدرش نسب المغاربة parce que رجال، عرفت رجال. voilà اللي قلتوا لي على ما تعايرش المغاربه، راني عند المغاربة وغادي نعايرهم كاع. voilà مغاربة كاع، voilà. لا، احنا بيناتنا الخير. voilà ناكلوا معاهم، نشربوا معاهم. الحمد لله. نشروا عليهم، يشروا علينا، ما شنا منهم تاع عيب. هذوك اللي راهم يعايروا ما تعرف لا الراسه تاعه لا دينه لا منين جاي، وما ناش معاهم d'accord، لا هما لا حنايا، ما يمثلوناش. حنا كشعب مسلم ونقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله، وعندنا نفس العادات ونفس التقاليد. كاين اللي داي مغربية وكاين اللي داي جزائرية، وبيناتهم الصغار والملح والمحبه. وش دخلنا احنا؟ اش دخلنا؟ وصوالح تزير حتى صوالح المغرب. داير معاها ولا السلعة. صوالح تزير حتى صوالح. رانا مزوجين تا السلعه، رانا مزوجين تاع الجزائر مع المغرب. يقولوا لنا انتم احنا هذوك خاطيهم خاطيهم، ما يعرفوش ولا المغاربة وما يعرفوش ولا الجزائريين. dédicace كاع الجزائريين، كاع المغاربه، كاع نبغوكم ولا لي الفتنة. هيا طلق هذا. الحكاية اللي صايرة بين الجزائر والمغرب تاع الفتنة هذه، المشارقه هذوك هم دايرينها projet. عبالكم السيد تلقاه التفاعل تاعو طايح، الدراهم ما كاش في الكادوات في التيك توك في ال live، يجبدها واحد يروح مع المغرب وواحد يروح مع الجزائر. زعما تا كسوري، انت بلادك خربتها، ريبتها، حطمتها، دمرتها، هجرتوا، رحتوا درتوا l'asile في بلدان الناس، بلدان الناس، وزدتوا خنستوهم. الناس كرهوا منكم. المانيا كرهت منكم يا اخي. السويد لما يمشوا من البلاد هكا يدومونديو منكم، يعطوكم 30,000 اورو ويردوا لهم ال nationalité تاعهم وروحوا قودوا. يقول تجي انت يا زعما توري لنا كجزائري واش ندير زعما وكيفاش نصلح بلادي، وانت بلادك مخربها. ولا تروح عند المغربي توري له كيفاش يدير في بلادو، وانت بلادك هلكت جدها الحلو. كي عندك les idées شابين باش تطور البلاد وباش تثقف وكما تعلمت في اوروبا، روح مدهم لولاد بلادك، روح ثقف ولاد بلادك كيفاش تسقموا بلادهم. ما تجيش عندنا حنا طلابين تاع شكوبي هذا، انتم 50 سنتيم تبيعوا البنادم. السلام عليكم خوتي. خوتي، اللي راه يستنى في بلال يدير فيديو على المغرب ولا يطيح للشعب المغربي ولا يدير اهانات للشعب المغربي، خوتي راكم غالطين، راكم تسمعوا. parce que كاينه حاجة نفهمها لكم، باللي انا عندي صحابي مغاربة وعندي صحابي بزاف هنا في l'Europe، تعرفت عليهم في الطريق. خوتي، انا صحابي رجال، راكم معايا، وما يقدروش هما تاني ما يقدروش يسبوا الجزائر وما يقدروش يهضروا على الجزائر. على جال parce que يعرفوا واحد راجل وصاحبهم. على جال هذه الحاجة انا تاني ما نقدرش. ننكر العشرة وننكر الملح اللي كليتو. خوتي انا عباد عرفتهم في الضيق، راكم فاهمين. وهادو ما المغاربة اللي نهضر عليهم انايا، مشيت معاهم طريق من تركيا حتى لايطاليا، كليت معاهم، قسمت معاهم الخبز، شربت معاهم الماء، رقدت معاهم. ما نقدرش كيفاش نكون نكار ولا منافق بالليله ونهار ندور، راكم معايا. هادو امورات سياسية خلوها بين السياسه، انا ما ندخلش روحي في السياسة خوتي، ماشي انا نعرف خير من صحاب السياسة ولا صحاب السياسة هما اللي يجروني باش ندخل انايا نهدر ونسب في دولة ولا في شعب ولا. خوتي هادو راهم يديروا les lives وراهم يسبوا في الجزائر، ولا الجزائريين اللي راهم يسبوا في المغاربة. خوتي راهم يستغلوا في الناس هادوما، حابين يطلعوا les comptes وحابين يديروا الفتنة، parce que هادوما ما عاشوش مع عباد رجال وما يعرفوش قيمة الغربه. هادوما عباد متخلفين، هادوما عباد العالم الثالث، هادوما جابوا عقلية l'Afrique، جابوها عايشين في اوروبا بلا بعقليات على l'Afrique، سبوا في بعضهم وكذا من هذا كاع على جال دراهم وعلى جال تيك توك. ومن بعد في la fin ما يقدر يخرج برا، ما يقدر يقعد في القهوه، ما يقدر يسافر، ما والو، داير العيب partout، داير العيب مخبي مور تليفون. اللي عينو باش يهضر ويدير ويحرق الاعلام ولا يروح بلاصة وين كاين جزائريين ويشعل اعلام، ولا الجزائري يروح لبلاصه وين كاين مغاربة ويشعل اعلام. هدايا هنا تعرف باللي الشعب هدايا تاع مواقع ماشي تاع واقع، غير يهضروا برك ويتخباو. المهم الله يصفي القلوب، وحنا رانا خاوه خاوه. واللي راهم دايرين هادو الفتنة راهم كيما نقولوا مافونسين، راهم رايحين، والشعب هذا يبقى غير كباس الله يهديكم خاوتي. Alger، السلام عليكم. ونعرف المغاربة ما شاء الله. مش يعني كي الانسان يقول لك اودي نعرف المغاربة صافي صافي هو ما يحبش الجزائر ولا يكره البلاد. درك الانسان يشهد شهادة لله، يقول لك بلي ودي المغاربة فيهم رجال ولاد الفاميليا ولاد اصل ما شاء الله متربيين وكذا وكذا. واش جاب ذن الكره في الجزائر؟ هذه شهادة لله. واش دخلها الكره في الجزائر؟ كي قلت لك اودي ست المغاربه، يعني ست المغاربة كل واحد وين راه المشكل؟ قلت لك المغاربة خاوتنا وقفوا معانا، وكاين حراقه بزاف راهم خدامين عند المغاربه. وين المشكل؟ وين المشكل؟ وين عندكم المشكل؟ ça signifie pas que تحيا الجزائر. واش دخل هذه في ديك؟ رانا نقولوا بلي ود المغاربة فيهم الكثير ولاد فاميليا ومتعاملين معاهم، ناكلوا معاهم الخبز، ياكلوا معنا الخبز، نضحكوا مع بعض، مقاسمين الهم نتاعنا تاع الغربة مع بعض، نضحكوا مع بعض، حنا خوت. وين راه المشكل؟ المشكل عندكم وين راه؟ نتوما وين راه المشكل عندكم؟ داني النيف على المغاربه، صح ما بغيتش بلادي دير لهم فيزا. علاش يديروا لهم فيزا؟ لانهم ولاد راهم خوتي، راهم مسلمين كيما انا، normal داني النيف عليهم. وين راه المشكل؟ وين راه عندكم المشكل نتوما؟ واحد يخرج يسب، لا ربما هذا وين راه في الكاسكيطه، لا ربما خرج مسكين الله غالب كي دار في عمره 18 عام. راكم عارفين سن المقاجيه من 18 وروح تدخل تقاجي، هذاك وين حل عينه راح للكاسكيطه، قعد في الكاسكيطه. انا راني خدمت الكاسكيطه وراني خرجت منها وراني في عايش في اوروبا ونعرف الناس. الشيء اللي راني نشوف فيه راني نهضر عليه. راني قلت لك باللي ودي انا عشرت المغاربة وراني عاشر المغاربة وما شاء الله. وين المشكل؟ رانا نصلوا في جامع واحد، رانا نصلوا في جامع واحد يا اخي. ما تجيش نتايا اليوم تقول لي يا ودي لا المغربي تحية الجزائر. مش غير تحية الجزائر، الجزائر بلا ما نحييها، انا مش نحييها نقول لك تحية الجزائر في المواقع. ما نتكلمش باسم الشهداء وانا تقبل البلاد، لا انا مش من الناس اللي يقول لك اودي تحية فلسطين من البعيد، لا كي نقول تحية وقادر على شقايا مش نهضر قلع. انا راح نهبل على الماكلة تاع المغرب، راح نموت. ناكلوا الخروف royal. ناكلوا كلش. الخروف الملكي. الملكي. دوك نخير اليوم، نخير l'hôtel خلاص يا اختي، نروح لبلاد نعرفها خير. نخير ونخير هذوك les bungalows اللي يجوا فيهم la piscine وقدامهم البحر، نخير tout. بصح اختي جيت رايحة la Grèce، j'ai annulé. والله تحمديني غير نروح للمغرب. يلا من الاخر هاكي مملحات وحلويات ماريا، راكي درتي لي تكا تشيكيتيني اختي، parce que راني بزاف يعني نخير هكا. هادشي اللي كيخون في هذا الفيديو هذا، تحية ليهم، تبارك الله عليهم. هادشي نقدر نقول لهم تبارك الله عليهم. تحية كبيرة لهم الاخوان على الصراحة ديالهم، على الجرأة ديالهم، وعلى طريقه الكلام وكيفاش يهضروا وداكشي كامل. الاخوان تحية لهم كبيرة بزاف. كيف ما تنقولوا دائما، اجي المغرب، عيش، شوف، عاشر، جرب، عاد حكم. ماشي تبقى تشوف لي انت التليفون تشوف فيه هكا المروك المروك، لا اجي شوف، ما كاين حتى شي حاجة من داكشي تخربق اللي تقيل يدور. نتوما عندكمش الماء، ماشي ما عندكمش الماء، عندكم مشاكل الماء والطوابير وداكشي، وانتم فهمكم كتعرفوا بها. حنا راه ما عندناش هكا كتبقاو تهضروا فيه وصافي. المهم اخوان، نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش واحد like، تشاركوا في القناة، تشرفوا مع الاصدقاء ديالكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام.